انا مش عارف الاوبر اللي أنا طلبته اخليه كده. انا اللي مش عارف الاوبر بتاعي اخر ليه كده المرسيدس. حياتي بقت اجمل كتير، انا حسيت فعلا بالتغيير. مين بقى فيكم اللي طلب الاوبر؟ الحمد لله بالسلامة، انا اللي طلب الاوبر. لا بقى ده انا اللي طلب الاوبر ده الاول. طب استهتوا بالله يا جماعه، استهتوا بالله علشان نعرف مين اللي طلب الاوبر الاول. طب عليا الطلاق، انا اللي طلب الاوبر ده الاول. طب عليا الطلاق، على طلاقك انا اللي طلب الاوبر ده الاول. انت عبط ولا ايه؟ يا جماعه مش مستاهله انكم توصلوها للطلاق انتوا الاثنين. بقول لكم ايه، انتوا الاثنين تيجوا تركبوا مع بعض. لا